عليكم، نتمنى تكونوا كاملين بخير. كيف دايرين؟ كيف دايره الاحوال عندكم؟ واش كتعاودوا؟ المهم بالنسبه للفيديو ديال اليوم، كيف ما غتبان لكم من العنوان، فهي على لا ترويزيام فاز ديال توجيهي، اللي بالنسبه لبزاف ديال المدارس خرجت الحمد لله في هاد الايام ديال البارح اليوم. فخرجت لا ترويزيام فاز، وان شاء الله في الايام المقبله غتخرج ديال لا كاتريام فاز، باش كاع هاد الناس يمشيو ابتداء من 30 في هاد الشهر حتى لو 2 يحطوا الباك ديالهم. بزاف ديال الناس كيجوا عندي الخاص، عافاك راه قلبت ما لقيتش، عافاك ما قلبت ما لقيتش. فاذا ما لقيتوش داكشي فممكن نصيفط لكم في كومونتير هكا، نصيفط لكم لا قلبت ولقيت فراه ممكن نصيفطوا لكم. بالنسبه انا اختاريت مجموعه من المدارس اللي كاينين. فاختاريت بحال لينسا ديال لينسا ديال اسفي، اختاريت لي فيستي ديال مراكش، واختاريت لينسام ديال مكناس، بما ان لينسام ديال كازا مازال ما حطات لا تروازيام فاز ديال توجيهي. واختاري حتى لي فيستي لو اس تي ديال اسفي حتى هي. المهم هادشي كامل غادي تشوفوه معايا دابا، ولو ان سي جي قبل ما ننسى ديال كازا. فهادشي كامل غادي تشوفوه معايا كيفاش كنديرو، حيت كاينين بعض الناس اللي غيجيو هادشي عادي، فممكن هاد لا فيديو تفوتوا هاد المرحله ولا ما تفرجوش فيها. اما بالنسبه للناس اللي كيعرفوا كيفاش يدخلوا ويقلبوا على، انا غنوريكم كيفاش غديروا الوثائق اللي غيطلبوا لكم حتى هما كيكونوا في لو سيت، وحتى الوقت، وحتى لا بري انسكريبسيون لا كدار، لا كان شي غوسو كتخرجوا، فحتى هو كتخرجوا. كلشي غادي نوريه لكم. بالنسبه لاول سيت اللي غادي ناخذ، وقبل ما نبدا في لو سيت اللي غادي نديرو لو اس تي، غادي نقول لكم ما تنساوش تابوناو في لاشين وتدعمونا بلي لايك ولي كومونتير ديالكم. وبيان سور بيان سور بيان سور لي كومونتير زوينين ديالكم راه كيشجعوني، وكنفرح بزاف ملي كنشوف لي كومونتير زوينين. المهم باش ما نكونش طولت عليكم في لا فيديو، غادي نبدا في السوجي اللي غادي نهضر فيه. اللي غادي نبدا كما كتشوفوا معايا هنا لو اس تي ديال مدينه اسفي. فكما كتشوفوا معايا هنايا انا ديجا داخله لهاد لو سيت. المهم اللي بغاو هاد لي سيت يقولوا لي راه غادي نخليهم في لا باغ دانفو، اللي بغاهم راه غادي يلقاو في لا باغ دانفو باش نسهل عليه يدخل ديريكتومون ويشوف. ف وبالنسبه للمدارس اللي من غير هادو اللي كاينين في دابا انا حاطاهم، فممكن ديروا نفس العمليه، كتدخلوا لجوجل اللي هو كيقولوا لي اللي غني عن التعريف. كتدخلوا من فوا كتدخلوا ليه كتكتبوا اس تي مثلا ستات، اول ريشيرش كتخرج لكم كتكليكيو عليها وكتمشيو لي زاكطواليتي. المهم هذه كنظن حاجه باينه. فكتدخلوا هنايا مثلا انا ديجا دخلت هنا لو سيت، دخلت لي زاكطواليتي لقيت هذه نوفو، كتلقى نوفو مثلا ولا كتلقى في لي زاكطواليتي. لقيت بالنسبه للناس اللي يسجلوا في لو اس تي ديال اسفي شنو خصهم يجيبوا. فهاد الوثائق هما اللي مطلوبين: دو كوبي ريكتو فيرسو سيرتيفيي كونفيرم لوريجينال بكالوريا. ما غاديش نطول في هادشي باش ما نطولش في لا فيديو. ودايرين لكم ايطاب الاولى والثانيه والثالثه والرابعه هما اللي خصهم يحطوا من 30 حتى ل 2 اكتوبر. وقال لك passer le délai fixé à chacune des phases. Aucune excuse ne sera admise et le candidat sera radié de la liste des admis. فبالنسبه للناس اللي ما كيحطوش الباك ديالهم في هذا الوقت، فراه ما يعتبروش راسهم غادي يرجعوا ولا غادي يتسجلوا من بعد، لانهم راه صافي علموكم قبل. قال لك اكسبسيونيلمون بالنسبه للناس اللي ما قدروش يديبلاصاو من مدينه لمدينه، فممكن يحطوا، هذه كنا ديجا هضرنا على هذه النقطه، يحطوا في المدينه اللي ساكنين فيها من المدارس اللي كاينين في توجيهي. بالنسبه ليكول الثانيه، فهنا عاوتاني نوريكم ليست ديال لي زادمي ديال لا تروازيام فاز. كتخرجوا هنايا، المهم ديال لا ليست كتخرجوا في لي زاكطواليتي. انا غادي نوريكم دابا. كتطلع لكم هنايا اون فوا كتدخلوا كتلقاو لي زادمي ديال لو تي صافي، كديروا ليغ لا سويت وكيخرجوا لكم. فاش انا في داكشي ديال لانسكريبسيون، فها هو كاين هنا ديبو دو دوسي دانسكريبسيون، كتكليكيو عليه وكتشوفوا الوثائق. وهنايا كاين جاني اندستريال مانتونونس مثلا، غنكليكي عليها. غادي نحل الاكسل نحلو، وغادي هادو الناس اللي داروا جاكسبت ديفينيتيفمون هما اللي كيطلعوا في هاد لي ليست ديال لا بروميير لا دوزيام لا تروازيام فاز. كل واحد وانت دار جاكسبت ديفينيتيفمون فكيخرجوا. كما كتشوفوا هنا راه كاتبين، شفتوا بالنسبه لا بروميير فاز شحال من واحد قبلها لو اس تي، لا دوزيام فاز شحال من واحد، ولا تروازيام فاز هما الناس اللي تقبلوا في جيني اندستريال اي مانتونونس. اما بالنسبه لا كاتريام فاز باقي غادي تخرج في هاد الايام المقبله كما قلت. فهادشي اللي كاين بالنسبه لو ست ديال اسفي. كيفاش تشوفوا يعني الدوسي اللي مطلوب كتوركوا هنا ديبو دوسي دانسكريبسيون، راه كيطلع لكم شنو. هذه بالنسبه لو ست ديال اسفي. دابا غادي نوريكم بالنسبه
الانسام ديال مكناس. فكتدخلوا عاوتاني لاكtualité، كتلقاو كانديدا ادمي لور دو لا بروميير فاز. يعني كتكليكيو كيبان لكم شي حاجه كتهضر على توجيه ادمي لا بروميير فاز، كتكليكي عليها. فممكن في هذاك الاعلان كيحطوا فيه لي 3 فاز، وممكن كيعلقوا لك غير لا بروميير فاز. كتبدا تقلب كتقول راه ما كاينش ديال لا 3 فاز. هذاك كليكي عليه انا هنا في الانسان، فلقيت فقط فاش دخلت كليكيت على ادمي على بروميير فاز. وفاش دخلت لقيت لي ليست بثلاثه. كما كتشوفوا كاينه لا 3 فاز ديال الانسان مكناس. كتدخلوا كتلقاو فوالا لا ليست ديال الانسان ديال لا 3 فاز. كتشوفوا هنايا 3 فاز. ف هذه كانت بالنسبه للانسان. فحتى هي نفس الشيء، كتدخلوا كتقلبوا على سميتو الديبو دوسي، اشنو خصكم تهزوا معاكم، شنو خصكم ديروا. كلشي كيكون في لي زاكtualité هنايا. فاش كتدخلوا راه كتلقاو اكtualité، كتكليكيو عليها كتخرج لكم شنو لي زاكtualité اللي كاينين. كما كتشوفوا ليست او بروميير اني سيكل دانجينيور ديال اللي كتوركوا عليها باش يخرجوا لكم داكشي. اكس لا بروميير بريباراتوار كانديدا شنو خصهم. المهم داكشي كامل كتلقاو هنايا. كيف ما شفتوا راه هنا من دخلت هنا لا ميم شوز. كما كتشوفوا هذه ديال بروميير سيكل دانجينيور. المهم كلشي كتلقاو هنايا. بالنسبه لو ان سي جي ديال كازا نفس الشيء، نفس الطريقه، ما كيختلف عليها والو. فكتدخل فحال هكا كتلقى ليست كانديدا بروميير فاز. هذا بالنسبه للوثائق. فديجا دخلت هنايا كتلقاو هنا الوثائق فوالا اللي خاصكم ديو. فكما كتشوفوا معايا هنا كاينه لا بري انسكريبسيون، كتكليكي عليها كدير لا بري انسكريبسيون ديالك. المهم دابا راه هذا بان ليا مبلوكي حاليا. كتدخل المهم كتيليشارج كتدير هادشي كامل كتوجدو وكتمشي دير لا الانسكريبسيون ديالك. فهادشي اللي كاين بالنسبه للانسا كازا. فراه حتى هي حطات لو ان سي جي عفوا كازابلانكا. كتبقاو تدخلوا بحال هكا عادي جدا. كتدخلوا كتلقاو مثلا هنا هانتوما ديال لا دوزيام فاز. كتدخلوا كتلقاو داكشي اللي بغيتو دي كانديدا ديال لا دوزيام فاز. كتلقاو لي ليست كلشي هو هذاك. بالنسبه هذه لو اس تي كازا، لو اس تي ديال كازا هذه هي لا باج دو غارد اللي كتكون في الاول. فوالا كتلقاو ليست دي زادمي فيا لا بلاتفورم بار فيليير بور لاني يونيفرسيتير. المهم كتلقاوها هي هنايا ليست كانديدا ادمي 3 فاز. وكدير جيني انفورماتيك جيني على حساب سميتو كتلقى لها ليست. بالنسبه لداكشي اللي غادي تحتاجوا باش ديروا لانسكريبسيون، فكل واحد فيك يكونوا كاتبينو. هادو كاتبينو هنايا كاتبينو هنايا. يعني هادشي اللي خصكم تجيبوا في لانسكريبسيون. بالنسبه للفيست ديال مراكش فنفس الشيء. دخلت لاباج هذه هي لاباج الاولى. كندخل هنا كنلقى كومونيكي ديال ديبو دي باكالوريا بيسا فورني بور لانسكريبسيون ديفينيتيف. وكتلقى حتى بروميير فاز دوزيام فاز تروازيام فاز. كتكليكي على تروازيام فاز كتخرج لك فوالا ديال لا تروازيام فاز. داكشي ساهل وبسيط، غير دخلوا لو سيت اللي كنتوما معنيين به وراه غادي تلقاو داكشي اللي بغيتو. فهنا كما كتشوفوا معايا بيسا فورنير كتدخلوا ليها فوالا كيكتبوا لكم بيسا فورنير. وهنا ليست الاولى الثانيه الثالثه بالنسبه للبي سي جي والميبس مي بي سي. فهادشي اللي كاين كما كتشوفوا معايا. كاين هنا لوريجين باكالوريا داكشي اللي طالبين. لو روتريت دوسي نو بو سو فير بار que par le bachelier. هنا كاتبين مثلا هادي ou bien par le ولا ممكن تكتب مثلا وكاله لشي واحد يمشي يحط الباك. فهادي حتى هي ممكنه ويكون ليغاليزي. وبالنسبه للنساء اسفين فنفس الشيء. كتجيو هنايا كتلقاو لي زاكtualité كما كتشوفوا معايا لا بلاتفورم اكسي بروميير اني سميتو. كديروا بلوس دي ديتاي ولا شنو. هي كتلقاوها حتى هنايا انسكريبسيون فيا توجيهي بحال هنايا. كتلقاو ريزولطا ديال هذه ما كيعنيناش انسكريبسيون فيا توجيهي. كتلقاو لي دوكيومون اللي نتوما محتاجين لهذا الشيء كامل كما كتشوفوا. فكاينه ديال لا 3 فاز كيبان لكم عليها هنا نيو. كتدخلوا ليها المهم كتلقاو امبورطون ينوتي. كتلقاو كاع داكشي. قراو داكشي مزيان اللي خاصكم ديو ولو ديلي
وكاين بعض المرات كيديروا حتى الوقيته كما كتشوفوا هنايا، راه دايرين الوقيته ديال في اسفي باش يتفاداو الاكتظاظ. مثلا بعض المدارس كيديروا هذه القضيه من 9 حتى ل 3، ولا كيديروا وكل واحد كيعطوه. كاين لي زيكول اللي كل واحد كيعطوه الوقت اللي خاصو يدير. فهاد الشيء ردوا البال لهاد الشيء مزيان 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 مزيان. المهم هادشي كان غير امثله كيفاش تدخلوا وديروا تشوفوا لي دوكيومون اللي طالبين منكم، وتشوفوا حتى المدارس اللي كما كتشوفوا معايا لو اس تي اس في كما كتشوفوا لو اس تي لا فيس تي ديال مراكش حطت لا 3 فاز، لانسا اس في حطت لا 3 فاز. فبزاف ديال لي زيكول اللي منهم ديال كينيترا ديال قنيطره حتى هي لانسا حطت لا 3 فاز ديال طونجي ديال اكادير وديال خريبكا وديال الحسيمه وديال برشيد. لانسا مكناس هي اللي حطات. فاي مدرسه نتوما مهتمين بها ديروها في جوجل وقلبوا، فما تحتاجوش حتى شي واحد يقول لك راه حط ولا ما حطش. هذا غير كيفاش نوريكم الطريقه وصافي. وهادشي اللي كاين باش نعلكم باش نقول لكم راه المدارس بداو كيحطوا لي 3 فاز. هادشي اللي كاين بوغ لا فيديو ديال اليوم. نتمنى تكونوا استفدتوا منها، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله باذن الله. باي باي.